يعني امريكا، وزير على امريكا. شو حكى؟ قال له شو؟ قال له ال 10%. قال له فقط ما بعرف. فقط ما بعرف. انا على راس. انا على راس. شو قال على امريكا؟ قال انا على راس. فك فك بق بق انس. فك فك بق بق انس. قال له الامريكا هو ليه هناك مديزو؟ ما بس حكي حكي حكي. عرفوا بعض، عرفوا في كمان جملة يا مليح يا سكراي. يا هاي هاي والله اثنين ايش؟ اثنين تقوا ايش؟ على ال الصيد، على اثنين تقوا ايش؟ على على الصيد، على الصيد، على الصيد، على الصيد، على الصيد. أيوة. واحد مصري، واحد مصري مع دكتور شريعة، وواحد أمريكي مع دكتور عربية. قال المصري، قال المصري ايش؟ ما فاكر، ما بعرف. عرفوا لما المصري عرفوا. وذاك عرفها، قال له أنا عربي ولا ايش؟ أنا عربي. يعني إني أنا ايش؟ يعني أنا بعرف. يعني مثل هاي عليك أكون وأنا الأول وأهرب. قال له أنا عربي راس الأمريكان. أنا عربي. قال له فكك ناس. فكفك مع ناس. قال له الامريكي، قال له الامريكي انا عربي. اثنين حطوا بعض، اثنين اثنين حطوا بعض، واحد بواحد، واحد بواحد. هنيك ومعهم دكتوراه، معهم ايش؟ دكتوراه. اثنين زرعان معهم شهادات دكتوراه. اسمع الزين من عندك لانه عندي معتصم. فقفق فك فك بق بق ما بعرف شو ايش هو اخر وحده؟ فك فك بق بق انس. انس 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 مين انس؟ انس انس فتح القهوة؟ شو؟ بس القهوة الهمام كان فيها انس اشتراها؟ رحت على قهوة شو اسمه، على قهوة ايش بي ايش بي؟ رحت على قهوة اسمها انس. انس. قال لك الدخان ب 15 مليون حاط. قال لي ما بقدر اعطيك، وانس يعني بنبه علي ما حدا. قال له اسحب، قال له اسمع انس شو بعطيك؟ قال لي اسحب. قال له اسمع اسحب. رحت عند سعيد اسماعيل المرضى. عرفتها؟ قلت له بدي دينار 10 قروش دخان، اعطاني 10 قروش، قال لي رجعوا برشا. فاهم اليوم؟ ف ف بق بق عقش. انس. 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 انس يعني طيز. انس. بق بق فك فك نياقة. بق بق يعني الصوت يعني بق بق بق. Shit. Oh my god. لا مش على الحمام، اضرب يعني اضرب. اضرب.